السلام عليكم البنات والخوت والميمات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. ايوا كي دايرين والديكم، وليداتكم، العائله؟ كلشي مزيان؟ وشكرا بزاف بزاف على التعاليق ديالكم الغزاله، والله يحفظكم يا ربي الحبيب. ايوا اليوم بغيت صايمه، بغيت ندير واحد شوية ديال التشيشه، بغيت نشاركها معاكم. ها هي التشيشه ديال الشعير بلدي، ها هي البلدية وغليظه، ماشي ديك الرقيق، ماشي الغليظة بزاف، المتوسطه، كتجي غزاله. حكيت هنا واحد جوج بصلات وثلاثة الفصيصه ديال الثوم، نديرهم هنا في الكوكوت. واخا غندير لها الحليب، غندير لها البصله البنات، كتجي واعرة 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 واعره، كتجي خطيرة بالبصله، والله كتجي عادة صحيه. نديرها معاها شوية ديال البزار وشوية ديال السكينجبير، كتجي واعره. البزار ما عنديش بزاف، شويه، واحد شوية ديال السكينجبير شويش، كتجي فيها واحد المذاق غزال. هادشي كلشي صحي. ايوا قلت غندير الفطور، غنديرو نشاركو مع خوتي وخواتاتي والامهات. ندير واحد شوية الزيت، غندير شوية الزيت هذا العادي الرومي، ومني غطيب غادي ندير فوق منها شويه، ندير الزعتر وزيت العود ان شاء الله باذن الله. غندير واحد هذا، هذه غنغسلها. هذا غندير تقلب من ما طيب لي ديك البصيله، حيت هذه دغيا كطيب. وغندير الغلايد الماء يطيب، وباش غنرويها غادي ندير لها المرقه، غندير لها الماء، زعما الماء طايب، ما غاديش ندير لها الماء بارد، يعني غادي تقلب وصافي. ديك البصله غتقلب، غنخوي الماء طايب ان شاء الله، نديرو يطيب. ايوا التشيشه كل واحد كيطيبها بطريقته وصافي، هما راه كلشي كيطيب التشيشه. التشيشه كاين اللي كيقول التشيشه، كاين اللي كيقول البلبوله، كاين اللي كيقول كل واحد شنو كل واحد كيطيبها بالطريقة ديالو. كاين اللي كيدير غير الحليب وصافي، الحليب زعما والتشيشه كيطيب، كيدير عليها الحليب. ولكن هاد البصله وهاد الثومه وهاد الشيء اللي درت كيعطيها واحد البنه واعرة زوينة. غنصيها، ها هي. ندير دابا شوية د الملحة ونزيد شوية د الملحة، وغادي نقليها مزيان باش تتقلى ليا هاد البصيله. البصيله تتقلى باش ما تبقاش، حيت التشيشه دغيا كطيب والبصله خصها طيب. انا كنديرها بيديا البنات. دابا نديرها تتقلى، تتقلى غنغسل هاد التشيشه وغادي ندير عليها الماء طايب. ايوا ونخليها طيب ان شاء الله باذن الله البنات. الله يحفظكم ويعطيكم صحتكم. انا قلت غير ندير شوية الفطير ديالي، قلت نشاركو مع خوتي وخواتاتي. الله يحفظكم يا ربي الحبيب. التشيشه راه كلشي كيديرها وكل واحد كيطيبها بطريقته. دابا انا غادي نديرها تتقلى، ومن نبغي ندير داك الماء طايب وداك الشيء غادي نرجع معكم ان شاء الله ملي نغسلها. الله يحفظكم وشكرا بزاف. انا رجعت معكم خوتي وخواتاتي. هانتوما البصيله ديالي ها هي، بدات طاحت باش ما كتبقاش خاضعة، حيت التشيشه دغيا كطيب. كتجي غزاله وعطيها واحد البنه، كتجي مزيانه. التشيشه ديالي هي غسلتها، هي مزيانه تبارك الله. نديرها دابا تمايا. غادي نخليها فيها هاد البصله مزيان.. البصله باش كتجي غزاله تبارك الله. شوية وغادي نكب عليها الماء طايب. طيبت الماء صافي، نكب عليها الماء طايب ونخليها طيب على خاطرها. هو عندي الماء طايب هنا، بسم الله. كتجي لذيذة هاديك البصلة وديك الثومة وديك العطرية، شوية البزار وشوية ديال السكنجبير. كاين اللي كيديرها بالحليب كتعجبو غير بالحليب، ما كتعجبوش فيها هاد الشيء. اما البصلة كتجي بها غزالة تبارك الله. انا غندير لها هاد الماء كامل باش، حيت تبارك الله كاين نص كيلو كتحطيها هي ملي كطيب كتزاد تبارك الله. ايوا هادشي اللي كاين اخواتي وخواتاتي، الله يحفظكم وميماتي وليداتي، الله يحفظكم والله ينوركم الله يعطيكم صحيحتكم. ايوا دابا نخليوها طيب على خاطرها. ديك الساعة ملي غطيب غندير لها الحليب، ملي نحطها في الزلايب كندير لها شوية الزعتر، ندير لها شوية زيت العود. ديك الساعة ملي غنحطها ان شاء الله غادي نرجع معكم باش ما نطولش عليكم. الله يحفظكم يا ربي حبيبي. شكرا بزاف بزاف باش نكونوا خفافين ظرافين على قلبكم. الله يحفظكم يا ربي الحبيب. هو جاي تبارك الله سيدنا رمضان، الحريره والتيشه والصوبه كلشي، كل واحد شنو كي. انا في الحقيقة كتعجبني هذه، كتعجبني بزاف على الحريره. انا كتعجبني هاد التيشه على الحريره. انا كتجيني الحرقة، داكشي علاش ما كنديرش الحريره بزاف، نديرها لبناتي، انا ما كنشربهاش بزاف. اي والله يعمر ربي الحبيب يدخلوا علينا بالصحة والراحة والهنا وراحة البال حنا وياكم وجميع المسلمين اخوتي وخواتاتي، الله يحفظكم. ايوا المهم يلاه صيفط الشيشة ان شاء الله ونرجع. السلام عليكم البنات، ها هي الشيشة ديالنا طابت، جات غزاله تبارك الله. دابا غنحطها ونغلفوها ان شاء الله. بسم الله. هي هانتوما هي كيفاش جات. غادي ندير لها دابا شوية ديال الزعتر. نديرو شوية الزعتر. سكتي سكتي شوية الزعتر، زيت العود. كيفاش تجي بحال هكا. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي وخواتاتي، الله يحفظكم يا ربي الحبيب، وشكرا بزاف بزاف. ما تنساونيش من ديك البصيمه ديالكم، والمشاهدة راه قلالت عندي بزاف والله الا غير شوفوا لنا وشاهدوا لنا وديروا لنا ديك البصيمه والبارطاج، فضلا منكم وليس امرا. والله يحفظكم يا ربي الحبيب، وتهلاو لي في راسكم، وشكرا بزاف. ما تنساونيش الله يرضي عليكم، البصيمه ما تنساوها ماشي، والمشاهدة ضروري شاهدوا لنا شوية، الله يحفظكم الله يعطيكم صحيحتكم. المشاهدة ديالكم راها ضرورية في الحقيقة والله. ايوا الله يحفظكم وتهلاو لي في راسكم، وشكرا بزاف بزاف بزاف، ومع السلامة. تنتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. نجبركم على خير وبخير نتوما ووليداتكم، الله يحفظكم يا ربي الحبيب. مع السلامة.